السلام عليكم خاوتي، راني في بليده عند المراة هذيك اللي رماوها malheureusement اربعة اولادها. حاجه، واش راك؟ أنا لاباس. Bien. Bien. شكون اللي رماك؟ ولادي. علاش رماوك؟ قالوا ماكش يمانا، أنا مغبونة برا الشتا. وراكي ترقدي وراكي؟ أنا برا. وين برا؟ هنا؟ برا، برا الزنقة. قدام الدائرة تاع بليده؟ قدام الدائرة تاع بليدة. شاف دايرة ال maire ما شافوكش، ما يعرفوكش؟ ما قالوا لي لا لا، قالوا ما عطوكش، ما كان والو. على ماشي جزائرية انت ولا علاه؟ قالوا لي ما كان، قالوا ما عطوكش، ما كان والو. من قاسميه هذا اللي رمى وليده، يقول لي كنت تعيش كان يما مازالها حيه واش دير لها؟ آه، c'est malheureux، c'est malheureux. البارح كنت معايا، شفناها راكده في الكرتونه ها في البرد ها، والله غير تاسفنا وانت نضريت. ضريت. هاك اليوم جيت وجبت لها فراش، جبت لها، فهمت؟ واحد imaginer يماه راهي راكده برا، وراه القلب اللي يخلي ام ترقد في الشارع، وهذا شعار. الحاج psychologie. السلام عليكم. انا للاسف الشديد تشوف ام كما هذه عندها اربع اولاد وما كاش ليهم يهم الامر بها، والسلطات المعنية بالامر يشوفوها صباح وعشية في المكان هذا اللي مقابله به الدائره، يعني والمدة اللي حنايا انا يعني شخصيا اكثر من 6 سنوات وانا نشوف فيها في الشوارع تاع البليده وفي المكان هذا يا المقابل الدائره، لمدة تاع اكثر من سنة كاملة وهي هنا مرمية مقابل الدائره، ويدخلوا عليها المسؤولين والمعنيين بالامر واللي يقدروا يمدوا لها السكنة ويقدروا يدوها للمستشفى الفرانس فانون تاع بليده، وما كانش يخسر فيها، ما كان اللي يهمها هم الامر هذا. الناس راكده بال couette و à l'aise في ديورها، وام كيما هذه اللي ولادها سمحوا فيها وزادوا سمحوا فيها ناس اخرين هما جزائريين كيما هي. وان شاء الله نتمناو اللي يقدر يلحقوا هذا الفيديو ويكون يساهم في الخير باش نسلكوا هذا الاخت وهذه الحاجة ولا العجوزة هذه، هي راهي ام من امات الجزائريات، ويجزيه الله خير والصلاة على النبي الحبيب. انا نقول لك واحد الكلمة الاخرى، نقول لك انت راك تشوف الفيديو هذا partager، خاطر هذه يما جزيريه عندها ولاد، الله غالب ولادها مش عارف رماوها، بالك مهابل ولا حبوا يطيروا في السماء. المسؤولين، سواء كنت كبير صغير، تخدم في بلديه، تخدم في الدائره، ولا كان عندك دراهم، هذه المراة لازم تسكن. خويا قول لي كلمة الاخرى، قول لهم يعاونوك ويعطوك البرد والشتاء. يعاونوني، الشتا عليا وبرد عليا وتغبن برا، ما نرقد، ما نرقد، ما نرقد وقعد ما نقعد، نبات قاعدة كاع ما نرقدش حتى تاع النهار، كاع ما نرقدش، نبات قاعدة وانا حل عينيا.